كتبت القصيدة المتواضعة للمرحوم سيدنا الشيخ أبو حسن عارف حلاوي، ومهما الله أعطاني شاعري ما بتضره في ذرة من تخوته العم أبو حسن رحمة الله عليه سيدنا الشيخ. كتبت القصيدة تعبير عن مشاعري للشيخ الجليل، كنت أحبه وكان يحبني، وفي انا وياه كان قصه مره لما كان عندي حفله مباراه انا والشاعر موسى الغايب بالملسال بعين سعادي، طلعت شق علي قبل بيومين قصر ليلي عم ابو حسن، قال لي الله يوفقك يا ابني، في شيخ حد منه اسمه محمد حلاوي معه زر ورد، قال له يا سيدنا اقرا له لطليع على زر الورد، اقرا لي على زر الورد سيدنا الشيخ، واخذت معي هذا الزر ورحت على الحفله، حطيته بين جيبي انا، اول شيء غصيت هيك بصوتي، بعدين كانت ايدي على قلبي على زر الورد، تجليت وغنيت بتجلي، وكانت من ليالي العز هاي الحفله بالنسبه لي للي بيحبوني. جيت على البيت حطيت الزر الورد حد كتاب الحكمة، ضل سنتين حد الكتاب، كل يوم بعد يوم شق علي وشم زر الورد، تفرفت اوراقه، جمعت اوراق زر الورد واخذت له هني لسيدنا الشيخ، عملوا لي هني حجاب عندهم، وبعده معي لليوم، كل هون جايبتي شفته امبارح روني زم. كتبت القصيدة مع تقى سيدنا الشيخ وبراءته وعفويته وطهارته، دخلت زر الورد اللي هي اللي هو من ايده، قل له يا ملاك الابيض النعسان، يعني تخيلت المنظر، هو نايم على منيته والله يرحم ضرابه بالبارود، حسه ملاك غافي، ملاك ابيض غافي، والباروك مفلوشي لفات، وكانت الدنيا عم تشتغل بالنهار، صحيت له السما قلب السما صافي، ببلش بالقصيده من هالمنظر هيدا، قل له يا ملاك الابيض النعسان، مدري نعس مدري غفا غفيان، عم خدتك لاقوك خمس ملوك الوانهم من اطهر الالوان، الاخضر يقل لك للابد مبروك، الاحمر يهني الاصفر الديان، وابيض نقي لبست لك الباروك، وتيخيم الازرق على الابيض لبست لك الازرق سما لبنان. الاخضر يقل لك للابد مبروك، الاحمر يهني الاصفر الديان، وابيض نقي لبست لك الباروك، وتيخيم الازرق على الابيض لبست لك الازرق سما لبنان. وصار النبع، نبع الباروك حد منه هونيكي في شجر حور ونبع حلو، قل له صار النبع يا طاهر السمعه مثل المضوى بمأتمك شمعه، ويقول بلكي ابو حسن عارف عم يحلم علينا بهالجمعه، وحتى ما يزعج ظلك الوارف قلل النغم وكتر الدمعة، وصفى كأنه بالصلاة عارف يتمتم ويقرأ الدور بين الحور، ويبكي عليك بليلة الجمعة. الله يا ريتني بخيال شمعاتك
شمعة تقفنا عطرباطك، بلكي على هتات الشموع وعيد معهن بصير بشم لهتاتك، وبتكون يا سيدي علي رضيت لولا فيني ذاتي، على ذاتك ومني وصيلة وعليك فنيت، يخلي من شفافي القدر شفي تضل فيها بوس دياتك. الله عطاك من الظهور شفاف، وطهر عطاك من الندي عينين، فيها النظر الا الطهر ما شاف، وبس الكتاب المسك بالايدين، ايديك زنبقتين من نفناف ودقنك صبح، والفرق واضح بين صبح الطبيعة وصبحك الشفاف، بيوعى الصباح بزنبقة وحدي وصبحك بيوعى بين زنبقتين. وفي يوم تزورك رحت بكير، وكان في عندي تحدي كبير، قلت لك ادعيلي وقلت لي ان شاء الله بتتوفق يا ابني كثير كثير، وعطيتني من ايدك الفل زر وردي، ورحت للتصوير بلشت غني وبلش يصلي ويرقي الي تكون متجلي، وكان الوحي من زر ورد صغير، زر عن قلبي مكاني يروح، حامل من وراقه الحمر تمه، وتحت الحمر كان الخضار يلوح، لابس وراق الخضر عكمه، مطرح ما حملت صلاتك روح، فيضل عطره طفل مع امه، صار العطر منه بعد ما يفوح، تيشم روحك حول زر الورد يرجع لعند الزر ويشمه. مطرح ما حملت صلاتك روح، فيضل عطره طفل مع امه، صار العطر منه بعد ما يفوح، تيشم روحك حول زر الورد يرجع لعند الزر ويشمه. سنتين ضل بمنظر الخلاب، طهرت وراقه غصب عني، خبيت منه العرق والاحباب، وراقه تيبقوا مثل ما هني، عملتن حجاب الطهر فيهن داب، من لمستك يا ساكن الجني، رديت عني بزر عني غاب، وبترد عني لو حملت حجاب، والله ليبعد رحمتك عني، احجابك معي لا تفكر بينساك، اصله زهر من مسكبة نساك، لمزهري شايفي مثله ولا سهر سهرة، على شباك ايدي بيوم الدفن شدت له، اتنهد على ايدي وشهق شو بك، عيني بكت والروح قالت له مات سيدي ابو حسن، عارف اليوم يتمنا الي وياك، يم يتم بقلبي العطش والجوع، طعمني رضاك وحبك سقيني، الباروك فيها للتقى ينبوع، تحت التلج سر بدفيني، الباروك فيها من الاله فروع، بيناتهن على القبر خليني، ضوي دموعي عاحجاره، ضوي دموعي عاحجار وشموع، بلكي بنشوا هالحجار دموع، ودمعي بيرجع عليك يهدي. الله يرحم سيدنا الشيخ ويخلي لنا اياكم ويخلي لنا مشايخنا الاجلاء وين ما كانوا.